بكل مشاهدينا وحياكم الله وين ما تكونون. راح نبلش وياكم بفقرة يا أحلى، هذه الفقرة المميزة وجميلة اللي نتحدث بها مع ضيوف دائما ينورونا داخل الاستوديو. كثيرة هي المشاكل اللي البعض يعاني من عندها وخاصة بالجانب الصحي. كيف لو كان الموضوع متعلق بالجنوب الأنفية وجنوب الجيوب الأنفية والشخير. غلطت بهذا. أكيد خلينا نرحب بضيفنا اللي معنا داخل الاستوديو الأخصائي محمود الغريب، أخصائي طب التكميلي وبنفس الوقت علم الطاقة. احنا شوي رح نبتعد عن علم الطاقة ورح نختص بالجانب الطبي أكثر. يسعد صباحك ونهارك سعيد. أهلا وسهلا بك. صباح الخير. صباح النور. أكيد قبل ما راح نعرف عنك الأخصائي مالتك شنو اللي راح تحكي لنا عنه شنو بالضبط، وأكيد عندنا هواية أسئلة كثيرة لأن احنا كليتنا نعاني من الجيوب الأنفية. راح نطلع الاستطلاع عادة إلى زميلتنا هيلين ومن ثم نرجع للأخصائي. صباح الخير مشاهدينا سما زاغروس. اليوم راح نحكي على موضوع جدا مهم اللي هو الجيوب الأنفية والشخير. اليوم اكو ناس تعاني من الجيوب الأنفية والشخير. خليكم ويانا نشوف استطلاع اليوم، بس قبل لا تخليكم ويانا انتم همين تعانون من الشخير؟ همين تشخرون بالليل لو شنو؟ تعاني من الجيوب الأنفية؟ اي والله صراحة انا اعاني من الجنوب الأنفية. زين، لقيت علاج للموضوع هذا؟ مضايقتك؟ شلون تزيد الأعراض عندك بالجيوب الأنفية؟ انا بالنسبة لي يعني الجيوب الأنفية ما لقيت لها حل، بس اكثر الاوقات بالدوام مالتي، فاذا طالع واجب او تعبان بيها احس بروحي يعني حتى جاي ازعج الاشخاص النايمين يمي اصدقائي. يعني اكو شخير من الجيوب الأنفية؟ بالضبط مثل ما تفضل. عد الحجي عمره 52، الشوخر هوايه والحجيه هم نفس الشيء. شنو كلكم تشخرون بالليل؟ اي كليتهم. زين، وما لقيتوا علاج يعني؟ ما سالنا بي ليش كذب عليك، ما سالنا. قالوا مش قاعد يعانون من هذا الموضوع. هواي صار لهم يعني هواي. مرتين راجعت طبيب اخصائي مال جيوب، فتح الجيوب عندي كانت خشمي يسكر بالليل، واحيانا من انام على ظهري يسكر عندي، من انام جانبي ينفتح واحد وينسد واحد. رحت للطبيب فانطاني دواء، انطاني بخاخ، انطاني علاج. اكيد اللي مصاب بهالشغله يروح يراجع طبيب انف واذن وحنجره، فيعاونه هو الطبيب هذا، راح ينطيه العلاج المناسب ويفتح عنده جيوب. زين، انت شلون صرت على العلاج؟ لا جيد، انام مرتاح على جنب على ظهري، شو ما انام دا اتنفس عادي ومفتوحه جيوب عندي. وخصوصا تجي هي بالمواسم، ترى تجي اي بالشتاء على نهايه الشتاء، تيجي قريب على الصيف، تيجي من يجي الصيف خلاص راحت هي من كيف. حياكم الله من جديد مشاهدينا. أكيد شاهدنا الآراء مختلفة وهنالك بعض الإرشادات والنصائح من قبل بعض الأشخاص المواطنين اللي شاركوا بهذا الاستطلاع. أعود والحديث مع الأستاذ محمود. حياك الله مرة أخرى أستاذ. بالحقيقة اليوم أنه إحنا أصبحت هذه مشكلة العصر لكثير من الشباب وحتى الشابات الكبار والصغار يعانون دائما من الجيوب الأنفية والانسداد المستمر، وبالتالي راح يكون أكو ضيق بالتنفس، خاصة عندنا بفصل الشتاء ممكن هذا يكون هو العارض الأكبر. ما هي العلاجات المناسبة للأشخاص اللي يعانون من هذا الشيء؟ طيب، طبعا هو قبل كل شيء انه لازم دائما انه احنا نعرف المرض او نعرف المشكله ونحدد هذه المشكله اسبابها وايضا اعراضها، ومن ثم انه ننطي علاجها. طيب، هي الجيوب الانفيه هي ظاهره منتشره كثيرا. للعلم الجيوب الانفيه انه تصاحب الرجال اكثر من النساء، خاصه اللي عندهم مشاكل سمنه وغيرها. هذه الجيوب الأنفية هي عبارة عن انتفاخ المساحات القريبة من الممرات الهوائية اللي هي عملية التنفس.
هذه الانتفاخ يسبب عدة مشاكل، عدة أعراض. من ضمن هذه الأعراض يكون عندنا صداع بداخل الصداع كلش قوي في الرأس، يكون عندنا انتفاخ قريب إلى العين، تقريبا أكو قسم من عنده ملاحظ هذا الانتفاخ، واكو قسم من عنده غير ملاحظ هذا الانتفاخ اللي هو أسفل العين. أيضا هناك بعض الأعراض من عندها قسم من عنده يكون هناك ألم عندما الضغط على قريب من الأنف، أحيانا يكون هنا على الجبين يكون هناك أيضا ألم ملحوظ أو عند اللمس أو غير اللمس. من الأعراض الخاصة بالجيوب الأنفية أيضا هناك يكون المادة المخاطية مختلفة اللون، أحيانا يكون عندنا ألم في الفك العلوي من الفم، يكون هناك تيبس أحيانا في الرقبة إذا كانت هناك استمرارية بهذه الجيوب الأنفية. لأن اكو نوعين من الجيوب الأنفية، اكو الجيوب الأنفية اللي هي اللي يسموها الجيوب الأنفية التهاب الجيوب الأنفية الحادة، اللي هي أحيانا تكون بسبب الإنفلونزا، بسبب الالتهابات، بسبب الحساسية، فيصير عندنا هذا جزء من الجيوب الأنفية. واكو هناك الجيوب الأنفية المزمنة اللي هي تستمر 3 أشهر بالالتهابات والمشاكل. وأيضا من جزء من الأعراض اللي هي تصاحبها هناك إرهاق، يكون هناك روائح بالفم، يكون هناك تيبس ايضا بالفم، عدم قدره انه يكون سيلان وغيرها. هذه جزء من الاعراض الخاصه بالجيوب الانفيه. من اسباب طبعا الجيوب الانفيه اسباب معروفه اغلبنا انه نعرفها، قسم من عندها السمنه. هذه السمنه تسبب انه انسداد الانابيب التنفسيه، ويسبب هناك ايضا التهاب هذه الجيوب، الفراغات الموجوده قربها. ايضا هناك من الاسباب الانحراف، جزء من عدة انحراف الفم. التدخين له دور اساسي في عمليه زياده نسبه الجيوب الانفيه. ايضا المشاكل الحساسيه، اذا كان هناك شخص مصاحب بحساسيه او انفلونزا يصاحب هذه المشاكل. طبعا علاجاتها عديده، يعني خاصه عن طريق الطب التكميلي او الطب البديل، او عن طريق مثلا العلق. الان العلق له دور اساسي في العلاج. نعم. زين، شنو اكثر علاج ممكن يساعدهم من التخلص؟ تعرف انه في اوقات الشتاء بالاخص الهواء البارد من نتنفسه يصير عندنا انتفاخ ويصير اكو وجع هنا بالخشم او بالراس. شلون نقدر نتخلص اذا صارت يعني بلحظتها من صارت؟ شلون نقدر نشرب اذا بالاعشاب او هيك شيء؟ شوف، اكو احنا اذا كان عندنا هناك الزيادات اللحميه، بسبب هذه الزيادات اللحميه يكون عندنا الشخير، يكون عندنا هذه المشاكل، يجب ان يكون هناك تدخل جراحي إذا كانت هناك الزيادة. أما إذا كانت هناك يعني البقية من المشاكل أو الالتهابات، هذه علاجها جدا سهل بكل صراحة. الحجامة له دور أساسي إذا كان العلاجات المستمرة. الحجامة في هذه المناطق أيضا جدا مهمة إذا كان استخدامها بأوقات محددة وبفترات كل 20 يوم إلى تمام. كل 3 طيب أستاذ، يعني قبل ما نتحدث عن العلاجات، وأكيد راح تكون أكو طرق مختلفة للعلاجات، ليس طريقة واحدة إنما عدة طرق. خلينا ناخذ اتصال من حميد من بغداد. يسعد صباحك حميد. صباح الخير على كل مشاهدي هذه قناة زاغروس. بداية أسأل الدكتور. صباح الخير دكتور. صباح النور. دكتور، أنا عندي مشكلة، وهي أنه كل بداية فصل الربيع خصوصا أنه أعاني من صعوبة التنفس، بس هالمرة أنه صعوبة التنفس ومع وجود نزف بالأنف عندي، ومو قاعد أتقبل أي رائحة قوية، يعني مثل رائحة البنزين ورائحة الربة والعطور وإلى آخره. وخصوصا أنه يصير عندي الشخير كلش قوي، حتى لو اني انه مستيقظ، يعني مو شرط انه اني نايم. وشكرا. شكرا لك. طبعا اكيد يعني لابد ان يكون تشخيص لحالته. هذا يصير عنده ارتخاء ببعض العضلات الموجوده قريبه من الفم، فيسبب عنده هذه حالات الشخير، خاصه اذا كان يتعب ويكون عنده حساسيه من العطور. هذه علاجاتها تقدرين تعالجيه انه اما طريق البابونج، الكركم، عن طريق التبخير. طبعا بابونج، الكركم، الزعتر البري، هذا يستخدم عن طريق التبخير في وعاء او في جهاز التبخير، ويبخر يوميا لمده ربع ساعه الى 10 دقائق. عن طريق الاستنشاق راح يهدئ هذه الحاله، يعني جدا مفيد. يعني مره ممكن باليوم يستخدمها؟ يوميا او بين يوم ويوم حسب الاحتياج، انه راح يفيده بعمليه هذه عمليه يعني استثاره هذه المنطقه، يسبب عنده نفور بالحساسيه. زين، اكو علاجات ممكن انه احنا دائما نستخدمها حتى تقلل هذا الشيء من عندنا، ممكن انه يروح؟ احنا في المراكز اللي عندنا صراحه بالطب التكميلي استخدمنا العلق جدا مفيد في هذه الحاله. استخدمنا هنا هذه المناطق في عن طريق
دودة العلق. هذه دودة العلق تفيد جدا في هذه الحالة وناجحة. لو كانت مثلا كورس 3 جلسات راح ينطي علاج. نعم. احنا احيانا يستخدم الخل لشرب الخل يوميا في الصباح، مفيدة انه يقلل من هذه الحساسية، يقلل من هذا التوتر، ايضا يعالج هذه الحالة. ايضا الثوم، البصل، الفجل استخدامه في الاطعام ايضا مفيد لهذه الحالة. جيد جدا. طيب يعني استاذ، اليوم انه احنا بدنا نشوف البعض يعاني من هذه المشكله بصوره جدا كبيره، بالتالي حتى العمليات ممكن انه عمليه الانحراف وعمليه ازاله الجيوب الانفيه بالتالي يكون بعد فتره ترجع مثل ما كانت، يعني ممكن انه العمليه هذه تكون مؤقته. هل فعلا اليوم التدخل الجراحي يكون مؤقت بهذا الشيء ومن بعدها تتم اعادته من جديد؟ لا، هذه صراحة سوء العملية أو الشخص اللي هو الدكتور المختص في هذا الشيء. الانحراف إذا تعالج الانحراف مستحيل إنه يرجع الانحراف. الجيوب الأنفية أقصد ترجع. هو الجيوب الأنفية ترجع بحالة. العلم الجيوب الأنفية أحيانا تكون ضمن وراثة. اي نعم، احيانا تكون ضمن وراثه، خاصه مثل الشخير، انه اذا كانت عندك شخير يكون وراثه. فهذه مو سبب الانحراف. قد يكون الانحراف هو احد الاسباب اللي هي خلينا نقول اثارت هذه الحاله او اثارت هذه الجيوب الانفيه. ولكن اعاده الجيوب الانفيه، عذرا الانحراف او ازاله اللحمه الزائده، هذه ما ممكن انه تعيد الجيوب الانفيه. ولكن احيانا انه خاصه اصحاب الحساسيه مثل هذا الشخص يكون هناك حساسيه، مثلا حساسيه الحنطه، يكون عنده حساسيه موسميه، هذه يثير الجيوب الانفيه، ولا علاجات مثل ما ذكرنا. اكيد ويانا اتصال، راح ناخذ وياك دكتور اتصال. ابراهيم من بغداد، يسعد صباحك ابراهيم. الو، مرحبا. مرحب. ممكن دكتور؟ اي دكتور يسمعك، تفضل. مرحبا دكتور. مرحبتين. الله يحفظك دكتور. انا عندي جيوب انفيه، فرحت على واحد ابع شاف. اي قال لي تاكل شمع. قال الشمع دكتور في معدة شمعة تخشبك الشباب. شمع. زين. بعدين رجعت قال لي لا تاكل، مو قصدي شمع هذا شمع عادي، قال لي شمع مال العسل. زين انا يعني عمي صير اكله صيره. ايه شمع، قصدك شمع العسل. اي صح، شمع العسل مفيد. انا قلت شمع مال هذا شو يسمونه شمع عادي، قال لي لا مو شمع عادي، معدة شمع وخشبك الشمال. صح. اي ولكن غير مجدي بها، يعني هو هذه ماده انتباتيك مقويه مفيده للحساسيه، ولكن غير مفيده للجيوب الانفيه. يعني العسل غير مجدي للحاله. تمام. طيب دكتور، يعني استاذ خلينا نتحدث عن موضوعات الشخير، ما هي العلاجات المناسبه له؟ بعض الاشخاص هم يعني ممكن يفقدون السيطره على هذا الموضوع ويكون لا اراديا، يعني ممكن هو نتيجته اما يكون تعب او اللي يكون عنده انسداد بالانف، وبالتالي او بعض الاصابات الاخرى اللي هو ممكن يتعرض لها، يعني بغض النظر عن الانفلونزا اللي هي اوريدي ممكن راح تاثر على الجهاز التنفسي. طبعا احنا الشخير احنا مظلومين به الزلم. النسوان مظلومين به؟ اي والله مظلومين به. لان اغلب الشخير هو صراحه الرجال مصابون بحاله الشخير اكثر من النساء، وجزء لان يشتغلون اكثر، ما ادري. زين، هي كل حالات الشخير بسبب هالجيوب؟ لا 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 طبعا. اكو الشخير عندها مثلا السمنه احدى اسباب الشخير، ايضا هناك الاستخدام المفرط في الكحول اسباب للشخير، ايضا الانحراف اللي تكلمنا عليه الجيوب الانفيه هي من اسباب الشخير، الارهاق في العمل او السهر المستمر هذه راح يسبب عذرا الشخير. هي عمليه ارتخاء هذه العضلات اللي موجوده قريبه للفم الانف، وتسبب عمليه تهطل، ومن ثم عند النوم راح يسبب، خاصه النوم على الظهر، راح يسبب ارتخاء او انسداد الانابيب التنفسيه، الانبوب التنفسي. هذه للعلم اكو 3 انواع من الشخير. الشخير المزمن اللي هو بسبب اللي تكلمنا عليه، سبب السمنه وسبب الانحراف وسبب الجيوب، وهذه علاجها تعالج بسبب المشكله. وايضا هناك الشخير بسبب الارهاق والتعب، ولهذا عند الراحه راح يشد هذه العضلات. واكو شخير اخر اللي هو احيانا يكون مزمن للعلم، وهو هذا الشخير بسبب زياده بالمساحات اللي موجوده وغلقها. اكو شخير اخر اللي هو يصاحب بقطع النفس، وهذه كثير من الاشخاص ممكن يختنقون اثناء هم نايمين. نعم، هم نايمين ينقطع النفس لفتره يسموها OSA. هذه المرحله انه يقطع في فتره محدده، واحيانا يسبب سكته قلبيه او شيء. نعم، فهذه جدا خطير صراحه.
علاجها لازم انه يكون هناك تدخل جراحي اذا كان هناك مساحات مغلقه بالانبوب، او علاجها عن طريق التبخر، او علاجها عن النوم على الايمن او الايسر. تمام. خلينا ناخذ اتصال اخر من بغداد. ابو رزان ويانا. يسعد صباحك ابو رزان. إذا أمكن سؤال للدكتور. اكيد وياك الدكتور، تفضل. دكتور، يعني موضوع الشخير هذا المستمر، أنا عندي زوجتي تشهر هواية ومشكلة يعني، فيعني هل عملية الكوي يعني مفيدة؟ طبعا الكي مفيدة إذا كانت عندها حالة زيادة لحمية، جدا مفيدة، بس إذا مو سمينة. يعني مسوين عملية فيما سبق. مو هي حسب صراحة حسب استخدام الكي، هل كي نهائي أم كي مؤقت؟ يعني لازم انه تراجع الدكتور هذا، لازم يكون كي نهائي حتى على انه ما تزيد عندك هذه اللحمة. نعم، هي يعني معه في الحالة مستمرة، هل لها علاج نهائي او لا؟ هي سمينة زوجتك؟ لا يعني ما عندها انحراف؟ ممكن اي اكو انحراف. لازم يعني بالضرورة انه لازم تعالج الانحراف حتى انه يروح من عندها هذه حالة الشخير. اي والله دكتور، ممكن نقدر نعم احنا. الله يعينك. تمام، شكرا اكيد لك يا ابو رزان. هذه واحده من اهم الاسباب ممكن بعض السيدات يعانون من عندها، هي ممكن تتولد نتيجه التعب او الانسداد بالجيوب الانفيه، فممكن اكو مشاكل اخرى ايضا تعاني من عندها السيدات، لكن لابد ان تكون هناك بعض المواد العشبيه اللي احنا نستخدمها قبل النوم، نشربها نتناولها، ممكن تجعلها هي كمهدئ للاعصاب وخاصه للمجرى التنفسي. للعلم هي عمليه تهدئه الاعصاب تختلف عن عمليه رخاء العضلات. احنا دائما انه مثلا نستخدم نفرط في بعض الاكل فيسبب عندنا التخمه، وهذه راح يسبب عندنا تعب الجسم ويرخي هذه العضلات اللي موجوده، وايضا يسبب عندنا الشخير. عندنا من العاله الريحانيه مثلا الصنوبر، قبل العاله الريحانيه، الصنوبر اذا استخدمنا عمليه التبخير للعلم حتى على البشره مفيد جدا، وايضا مفيد لتهدئه هذه الحساسيه اذا كانت مثلا الشخير بسبب الحساسيه. اذا استخدمنا الريحان او النعناع عن طريق الاستخدام الفموي يعني شربه جدا مفيد، اذا استخدمنا مثلا حليناه بعسل جدا رائع، اذا استخدمنا عصير الليمون ايضا مفيد في قبل النوم، يعني لبان الذكر، اكليل الجبل، الروزماري، هذه مفيده ايضا قبل النوم لتهدئه هذه الحاله. زين دكتور، اكو فد شيء يقولوا دائما الناس انه يستخدمون عمليه الكوي حتى يخلصون من الجيوب الانفيه، انت شنو رايك بها؟ جيوب للجنوب. جيوب عدت منك. لا، الجيوب الانفيه شلون يقدرون يعني اذا صدق انه سووا هاي عمليه الكوي يتخلصون من عندها لو ترجع مره ثانيه؟ لا، مو احنا هسه مثل الاخ اللي اتصل. نعم. اذا كانت الجيوب الانفيه او ان كانت الشخير بسبب زياده بهذه اللحمه او لحمه زائده، عملية الكي مفيدة جدا. نعم. إذا كانت بسبب الانحراف لازم عملية الانحراف، إذا كانت اثنينها لازم يسويها اثنينها، مستحيل إنه يترك شيء ويخلي شيء. نعم. طيب بعض الأكلات اللي هي دائما تحتوي على كميات عالية من البهارات الحارة اللي هي دائما تثير البعض من الحساسية، يعني تدخل ضمن المأكولات، هل بإمكان الأشخاص اللي يعانون من الجيوب الأنفية أنه يمتنعون عنها تماما؟ راح ناخذ منك الإجابة، لكن بعد ما نستمع إلى هذا الاتصال ونقول ألو. من ويانا؟ ويانا أحمد. من وين؟ يسعد صباحك يا أحمد. أحمد ولا أم أحمد؟ أوكي، أم أحمد. ألو، السلام عليكم. عليكم السلام، حياك الله. أنا أم أحمد من بغداد. حياك الله أم أحمد، وياك الأستاذ إذا تحبين تسألي. حبيبتي، أنا عندي ابنية، ويعني صار لها فترة تجيها هاي الحالة مع الاختناق بالليل. إيش قد عمرها؟ والله يعني صار عمرها تقريبا 30 سنة. اختناق بسبب التنفس يعني وهي راحت هواية يعني أطباء، حتى هي بالخارج هناك سووا لها يعني لجنة واختبروها، يعني شافوا شنو المشكلة، فقالوا هاي يعني مشكلة خلقية، هي شنو بالليل من تكون نايمة تختنق وما تقدر تتنفس نهائيا. فقالوا لها يعني هذا ظل ثواني وبعدين يفتح الدماغ على اساس ينتهي الإعاز هاي القصبة الهوائية تفتح ويرجع التنفس فيها. بس هسه حالته كل زادت. هو تستمر عند زيادة الأعمار. يعني تختنق الفترة بطول هواية، بحيث انك تدخل هاي الحالة تعبانة يعني ما تقدر. يصير عندها إرهاق وعصبية شوية، صح؟
نعم هي طبعها عصبي. هي هذا العلم ام احمد صراحه كل ما كبرت بالعمر راح تسبب عندها مشاكل نفسيه، لازم انه يكون عندها تدخل جراحي بهذه الحاله. علاجها صراحه هو المساج عن طريق استخدام زيت القرفه وزيت القرنفل على المناطق اللي هنا، ايضا الراس والرقبه واسفل الاذن، راح يساعد من عمليه تهدئته، ولكن لازم يكون هناك تدخل جراحي. والله هي قلت لك بالخارج يعني بالنمسا هي، وهناك هم يعني اكو اطباء وفاهمين فيقولوا لها ما يفيدك هاي التدخل الجراحي. لا ضروري لازم تكون عندها، هي عندها زياده يعني زياده بلحمه موجوده بسبب عندها عمليه الاختناق. هي مو بانف، هي تقريبا بنهايه البلعوم، يعني شلون يطبق بلعومها ما تقدر تتنفس لا من حلقها ولا مخرج شمال. استخدمي لها لبان الذكر ان شاء الله راح يفيدها انه على هذه تحديد هذه الموضوع. ان شاء الله ان شاء الله. شكرا لك. شكرا عيني. اكو اتصال لعلي من الديوانيه. السلام عليكم صباحك. دكتور. عليكم السلام. شلونك دكتور؟ عليكم السلام. شلونك دكتور؟ خير الحمد لله، انت شلونك؟ شو ماكو؟ الحمد لله. اقول لك دكتور انا من انام على ظهري اختنق الا انام على الصفاح. زين. ها هي؟ نعم شكرا لك يا علي. طبعا اكيد يعني ام احمد انه انت بتعطي حضرتك العلاج، ويعني نتمنى فعلا انه يكون اكو بيه نتيجه. نرجع على السؤال اللي سالته لحضرتك عن طبيعه الاكلات اللي تحتوي على كميات كبيره من البهارات وخاصه منها الفلفل الحار، هل فعلا هي تسبب يعني حساسيه للاشخاص اللي دائما يعانون من التحسس او الانغلاق دائما بالجيوب الانفيه؟ لذلك انه من المفترض انه نتجنب بعض الاطعمه وبعض الاكلات، وحتى الاكلات السريعه ممكن تاثر. شوف بكل صراحه اذا كان هناك حساسيه يتجنب هذه البهارات، ولكن للعلم انه الفلفل الحار او الفلفل الاحمر هو علاج للجيوب الانفيه، انه لازم يستخدم الفلفل الحار او الفلفل الاحمر استخدامه كطعام هو من المهدئات للجيوب الانفيه. حلو تمام. راح نشوف اكو تكمله لاستطلاع زميلتنا هيلين سالت الناس به، خلينا نشوف اجابتهم وشنو اسئلتهم الك. تعاني من الجيوب الانفيه؟ اي والله، يعني جيوبي يعني هي تصير شويه اختنق بيها كلش. يعني شنو الاعراض؟ شو وقت تجيك مثلا الحاله تزيد عليك؟ هو من النشل شويه يسكر خشمي بعد بالقوه لازم الا البخاخ يلا يعني. زين العلاج دا يصير وياك، دا تصير احسن على العلاج؟ والله هو نفس الشيء، هو البخاخ بس يريحني شويه، يريح صدري هاي. يعني علاج مؤقت؟ علاج مؤقت بس البخاخ هذا او البخاخ على الجهاز. زين اكو وقت معين او موسم معين تجي؟ هو من تغيير الجو، يعني الصيف شتاء والشتاء من تغيير الجو النشل، هي النشله اول شيء تجي بعدين يسكر خشم بعد ما اقدر اتنفس. ما شفت علاج مثلا قضى على الجيوب؟ ماكو والله، قالوا على اساس عمليه، طبيت مرتين عمليه، اختنقت ما اتحمل صدري وطلعت، يعني ما نجحت. الجيوب الانفيه يعني هو يعتبر نوع من انواع الامراض المزمنه. يعني مزمنه انا قلت هاي يعني الفقره، لانه العلاج مالته مو هو علاج عن طريق انتبايتيك حتى يخفف الاحتقان اللي موجود بهاي الفجوه الموجوده بالراس، يعني يعتبر اكثر علاجاته هي عمليه تدخل جراحي، فانا اعتبرت انه نوع هذا يعني مزمن. اما يعني الحالات والاوقات اللي نمر بيها، احنا نعرف دائما هو الاوقات اللي تكون الجو بارد، والدليل انه مرات من الشربين فشي بارد بساعه يصير عندي صداع بهاي المنطقه، يعني مفاجئ هذا، فهذا دليل على انه هذا الوجع هو سبب الجيوب الانفيه، وانا صراحه هم اعاني من هذا المرض، يعني يواجهني دائما اوقات الليل، او مثلا مرات من اسبح بمي بارد، لان المي بارد ضروري واحد يسبح به كلش، يواجهني هذا الشيء يعني كاعراضه والمه. عندنا طبيب اعشاب تقدر تساله واذا اكو علاج راح ينصحك به او ويوصف. يعني انت اختارتي طبيب الاعشاب لسبب معين، لو اقدر اسويه مثلا يكون علاجه صناعي افضل. يعني تدرين شنو السبب؟ السبب انه العلاجات اللي بالاعشاب دائما يكون مفعولها بطيء جدا، يعني ليش هي الصناعيه تكون ذات تاثير اكثر؟ يعني هسه مثلا تروح العلاج انت تاخذ شيء طبيعي، يعني انت ما تاخذ شيء بمواد ممكن تضرك ما تفيدك اذا انت كان احنا المعلومات اللي نعرفها انه وظيفه الكبد هو التخلص من الاشياء الصناعيه تدخل بالجسم تتراكم ويتخلص من عندها. يعني انا اشوف العلاج الصناعي افضل واسرع. العلاج الاعشاب
آمن، صحيح آمن، أنا ما أنكر هذه المعلومة، بس إنه هو بطيء جدا. إحنا بهذا الوقت أنا عندي صداع عالي، أنا غير أتخلص من هذا الصداع خو ماكو العلاجات اللي على الشاب ما راح تخلصنا من هذا. أكيد الطبيب راح يجاوبك على هذا السؤال، هل هو بطيء العلاج بالأعشاب لو سريع؟ أوكي تمام، شكرا. عفوا، أهلا وسهلا. شكرا اكيد للزميله هيلين على هذا الاستطلاع. شوف الدكتور انه الاستطلاعات هوايه تسال انه ده يسبب الصداع، وانه هل اكو علاج الها بالاعشاب؟ يعني شنو اكثر شيء تنصحه بالاعشاب انه يعالج الصداع؟ يعني الناس هوايه تعاني من الصداع، او قلت لك خاصه احنا هسه موسم شتاء، الهواء البارد بالصبح او من ينامون. انت شفت الاستطلاع وعرفت شنو يحبون، فانت شنو توجه لهم؟ وبكل صراحة أنه عملية العلاج بالأعشاب هي مجدية وناجحة، ولكن بها سلبية واحدة، أنه هي لا تعالج مباشر مثل العلاجات الكيميائية. العلاجات الكيميائية هي جزء لا يتجزأ من العلاج الأعشاب، هي مواد مستخلصة من هذه الأعشاب أو من النباتات الطبية. ولكن الأعشاب هي تنطيك الأكتيف بمرور الوقت، وبها أعراض جانبية فقط لبعض الحالات، يعني مثلا خلينا نقول الحامل اللي عنده أمراض مزمنة أو الطفل الصغير. أما الإنسان الاعتيادي الطبيعي ما عنده ما يسبب له أي أعراض، سواء كان استخدامه دون الاستخدام المفرط، فهو أنا من سمعته يقول إنه يتأخر في العلاج. طبيعي يتأخر في العلاج، ولكن علاجه مضمون. أما موضوع الصداع، احنا دائما أكو هناك مرض، أكو هناك عرض. الصداع جزء لا يتجزأ من الأعراض. أحيانا الصداع بسبب مثلا المعدة، بسبب عدم قدرة النوم الكثير، جزء من عنده أيضا بسبب اللي احنا تكلمنا عليه الجيوب الأنفية. هذه الصداع يستطيع أنه يستخدم مثلا عن طريق أنه استخدام التبخير، عن طريق استخدام مثلا الزيوت الخاصة، زيت الزيتون، زيت الحبة السوداء، أنه عن طريق المساج لمناطق معينة من الرأس، عن طريق أيضا التبخير ب زيت لبان الذكر، أو هو نفس لبان الذكر يبخر به، أيضا مفيد. زعتر البري أيضا مفيد عن طريق التبخير. استخدام يوميا خل على الريق مفيد جدا لعملية الصداع. أيضا استخدام العسل الجبلي أيضا مفيد للصداع، خاصة إذا كان عنده مشاكل بالمعدة أو مشاكل بالقولون. يعني كثير من العلاجات العشبية هي مفيدة لعملية الصداع. جميل جدا. طيب أستاذ خالد، نتحدث عن الحجامة. أكيد يعني بالآونة الأخيرة صار إقبال جدا واسع على الأشخاص أيضا اللي يعانون من الجيوب الأنفية وباقي الأمراض الأخرى، حتى آلام المفاصل، يلتجؤون إلها على أنه يتم التخلص من الدماء الفاسدة، وبالتالي راح تخفف من حدة الآلام ومن حدة الضيق بالتنفس. يعني مدى نتائج هذه العملية يعني تكون حقيقية أكثر؟ صراحة الحجامة والعلاق هي متشابهتان تقريبا. علاجها فوري. أحيانا من العلاجات سواء كان مثلا روماتيزم، سواء كان مثلا المفاصل، سواء كان الشقيقة، حتى الشقيقة يعالج بمرور الوقت عن طريق الحجامة. أيضا الصداع، مشاكل المعدة، هي تعالج عن طريق الحجامة أو العلاق، وعلاجاتها أما من نفس الجلسة أو الجلسة الثانية أو الثالثة أو الرابعة، علاجها فوري ومفيدة جدا. ولكن هذه العلاجات تحدد حسب المختص في عملية التحجيم. حتى العمر، يعني هنا ممكن ندخل بالعمر. طبعا العمر، الحامل، اللي عنده مثلا أمراض سكري، ما ممكن انه اذا كان عنده سكري مفاقم ما ممكن انه نعمل له حجامه، ولكن ممكن انه نعمل له علق في مناطق حتى القدم السكري اللي هو ما يحس، احيانا يكون بقنقر وغيرها. عالجنا عده حالات موجوده وشافت بهذه المرض عن طريق العلاق، مفيده جدا، اقوى من صراحه الحجامه. ولكن ارجع واقول انه هذا يعتمد على الشخص المحجم والمناطق الخاصه في كل مرض، الى مناطق محدده في الجسم يستطيع من خلاله يعالج المرض. جيد، اكيد. شكرا لك استاذ، نورتنا ونورت مساء مشاهدينا بكميه هذه المعلومات والارشادات والنصائح. نتمنى الكل اليوم استفادوا من هذه النصائح. شكرا لانضمامك ويانا. اذا مشاهدينا اكيد مشوارنا الصباحي مستمر وياكم، اكيد رح نلتقي وياكم بالساعه الثانيه، اما الان رح نروح الى فاصل بعدها نتواصل وياكم.